بتحية على الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين ربي سبحانه وتعالى قال لنا أجا والحمد لله ربي نجا ولتني دي بسي ربي قال لنا أجا دوبا الاغترار بالدنيا دنيا دان دقمون دنيا يتشن مجالتشون دنيا يتشن مجبون أتيخ دنيا تنرى والرب سبحانه وتعالى سيخة وملي وانت كنركت دنيا تنرى وان إني سيخة بألا وانت كوانية يرقت تنجر إنما عليك بالسعي في الحلال وأكل الطيب المباح تونس الرجل وقرتي حلال كينياتشو حلال بربادو والبعد عن الحرام رام الرافقاتشو. إذن دوبا الدنيا للمؤمن وللكافر وللمنافق فالدنيا دنيا مؤمنة للمؤمن مؤمنة بس والكافر كافر بس والمنافق منافق بس ولو كانت تساوي عند الله جناح بعودة ما سقى كافرا فيها شربة ماء. وصوغرتي دنيانتن قبلا بوخيتي وصوكتو ايتي ما سقى كافرا فيها شربة ماء. غروجي تكاغرتي أبوكا تكاغرتي ربي سبحانه وتعالى سلا كافرا غرتي نوباس. الدنيا وهي سجن المؤمن وجنة الكافر. الدنيا هي سجن المؤمن مناهدات نما مؤمناتف وجنة الكافر كافر في جنة. وهي يعني الدنيا ملعونة أبارمت. أما ملعونة علماء قريوان جان يعني مزمومة الرنفمت ملعون في ما فيها والنسي غيس جرولين الرنفما يخاو رب الرافقات إلا ذكر الله نما ذكري قدو ملي نما صلاة نما قرآن قرو نما ربي فارسيون تين. وما والاه خيسيتنا موه أو عالما أو متعلم أما نما وابرسيسو أما نما وابرتو. وإلا الدنيا ملالا واني شفتي أبين الدنيا تناوج وليدا سياسان الدنيا دنيا وج وليدا بدين قرتي الدنيا والميدون الدنيا دنيا وج وليدا. ريبيلولان بكفرتي وجراته البودا دچيتي وج وليدا عالم خنر لالتي warri gartee fi fiigee maarreef akkana taana sabaaf akkana taana akka biyyaaf akkana taana jau aalama kana guutuu irratti dimokiraasiif akkana tokkummaa gartee biyyaati dimokiraasii biyyaati kun cufti gartee kadhibun wa buhtaanun asaasni isii huwa دنيا. ولذلك تناف حث نبينا الأمة على أنها لا تنظر إلى آلاها في الدنيا. رسول صلوات ربي السلام عليه يرو يدو دنياتي نما يسني ولي لالنا دنيا خيستي نما يسني ولي لالنا آخرت مو نما غرتي يسني ولي لالا نما عبادة كجولو قرو نما علمي كجولو برته نما غرتي قرآن كجولو قرو نما ذكري كجولو قرو أكي إساس انتهى. شوف دنيا تنرى تمو نمسي ألق أبينيا قبو اللالين
nama qabeenya si oli qabu laalin san si goggoysiti akhiraa si dhorkiti daaraa si gooti si miiti akka malee si gooti nama qabeenya si ol qabu isa jala hiixannaan akka malee taata ولهذا تناف أكثر أغرتين أغاديني أغرت نما أغرتين ورا ربين إيمان خيسافوده ورا ربي سبحانه وتعالى أم فريرة تغلق سي بكتا أني مالك آسون بكتا أني قبيني آسون أني غرتي أكنا أني غرتي ملينا صدوم قفاني سوسوا هريان تي ملينا دبشني سوسوتي وما إلى ذلك أني يومنا كنمي أني خيهم مالك وهكذا يقول تناف شريعة الإسلام لكي والرئيسيني ولي لالنا دنيا خيست نمس يولي جلن قرتيني تتن أتي ملينا كودان قبدا خملينا تكن قم نلال خغرتي بكبولو دبي غرتي هوملس بيتين خيس يدو عالم خنا الرجرة أمريكا خيس جرا بيدو خيس جرا ورّي غرتي منا بكرفون قمني ورا كريدين نساني زيرو تي سيقله خلاص زيرو مبايي فماني زيرو تان خرار راوا خدتن منان قمنو أكنا ركتو دا مالي شوف أمر الدنيا لا لدبي دنيا تر أمر الدنيا تنا لا بالله عليك دنيا تنا خيسا نمسيولي لالين آخرت نمسيولي لالي نمسيولي جليتدو نمغرتي سر غرتي صلاة خسر مسجد شنة صلاة شنة مسجد غيسو جل غرتي إسلا لدو خغرتي قرآن قيو قرأو إسلا لدو خذكري قيو قرأو إسلا لدو خارم نساء أدب قبو غرتي خاخلاق بريدا قبو إسلا لدو في أمر آخرات غرتي نمسيولي لالد أمري دنيا نما سيولي تلالتين سي علاقة ني علاقة متا ني بدا سوق الد بشام بويتاتا آخرار را سوق الد بشام بويتاتا يا اي غرتي بشام كيسا يا ايدم يا تيدم تابا وهكذا وإنما إلى الأدنى لا تنظروا إلى الأعلى في الدنيا وإنما إلى الأدنى دنيا رنما سيولي لاليني خسيقة دلال لئلا يحتقر العبد أكا قبرتين تفني مال نعمة الله عليه كانني ربي سيولي كان تفني يو دنيا رتي أتنما سيولي لالتي إيقا بارادو قبدا gammachiis guddoo gartee tamileena 50 tamileena 60 san gartee fi olitti gurbaa san qabu jala gartee itatta ani nakkanne makhinaan qaba tiyatun makhinaadha وهكذا am fariiraan akkas jaa mana isaa keessa taa'ee kanamni khiraa manaatiif baatiin gizee dhuftee rakkatu inni ground plus 3 mana isaa ajaa'ibaa kana keessa taa'ee am makhinaan qaba kiyya hummana mana nakkanne yoo garuma nakkannu ta'a أكنا جاء برتاي بالله عليك لا هذا خني مال جتمي خنا مال جتمي نيما ربي لئلا يحتقر العبد سيرة لئلا يحتقر العبد نعمة الله عليه قبري تشيغرتك أنني ربي سبحانه وتعالى إسرت طلقو لخنا كغرتي انتو فنه ديلا غرتي ربي مخينا منا غدفي منا غرتي متاسا قبا خناچ ماذا تريد 4 من السعادة و4 من الشقاوة جي رسول الله صلوات ربي السلام عليه وافر ملكي راي وافر انغور راي وافر ملكي راي منا بلا قباچو ملكي راي بالله عليك منا بلا جارتي كوني خيسماتي كوني خاباخي يغدي دو فرفو كوني خايونتي يغدي دو فرفتو سيغله اكرجي ادباسار ايغا منا ايو منا ابو جا منغدون غدي دولومتي ادباباسن ابو وركس سيسن غرتي غدايسن وان كرميدا قبسيسا باديا في مغالتي دا قبسيسا ور غرتي منغدو هادا ابا غرتي ادباس
Egaa jaarsa jaartii akkaan jaalatu ayyooti mana san deemraf ati abboo mana kotto mana kee manni kun keeti manguddoo gartee abboleessa ol jaalattu kasi biraa utaalee dhufe nuriyaati yani jirtaa jaana jaartiidhaan akkasitti ki deebi'a awoo isin warri abboo fi ayyoo adda baaftan eeggadhaa waan kana gartee beeki qacoollotti bikke ati abaarsarraa fuutu bika kanaati maaltu adda si baasiseti maaliif adda baafta fedha abbaan ama 80 feetu isin ama 70 maaltu siingehe mana koba kannitaaf isaan lachuu bikuma takkadhiisi yoo sitti mannaman dhageessu jaahilun laa yaarifu she'an jaahila umaan beyn wallaalaa sigalee manguddoo adda baasu dhiisi waan akkasii tanaafuu duuba 4 من السعادة و4 من الشقاوة وافر هنقول راي وافر ملكي راي سيقاله 4 من الشقاوة 4 من السعادة وافر ملكي راي أفرم ملكي راي من بلاغ باجوت أرانتنا من تقوقف خيرا من تقوقف ملين دنديسو أجمر بورسا أجمر جارتين تي أجمر إلمانك أسير رفن جارتين أسير رفت أتي أسير رفت ميخ لا لقى بالله عليك أكم تاتا ميجو اللي برت ماذا يكون حالك أگر تكسي أدب ربي سبحانه وتعالى إيقا يواتي الشخم ستي ألغن كيسا أگر تيجي تانا چي بوچي المون تانا چي خاتي تانا چي ونياتي شوف جا سيفين دي ساتوني بيتا إذن دوبا 4 من السعادة وافر ملكي راي البيت الواصي جي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه من بلا مني بلا ملكي راي كستوري بيتات إذن دوبا جراوند بلاس 3 بلاس 4 جارتي منورا قفا منا خيسا قلتو ربين سيف كنه سيقلي ربين سيف كنه ديلا منا خنبيرا أغرتي أتي بوچ عن فريرا ربي خي غلطة قلچو ديفته الحمد لله وبليان كي يخغرتي منا خيرا خيسا جرو برخ منا خيران كم نخا آلا قلو غرتي سمال لال تانا غاتا دي غرتي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه جو واي دنياتي نما سيقا دي لالي أكا غرتي نيما ربي انتفن أكا نيما ربي غرتي انتفن بالله عليك إذن مني بلان من السعادة ملكي راي تاكا جي لما فا والجار الصالح والله غاري ملكي راي والله غاري والله سرقيني خيلمان ساني ستيني جيني خجارتين ستيني جيني خيني غرتي سخراني مال جي موسيقى ترى تك موسيقى تبان ترى تك يوفد القرآن تبان يرو ترفو فيتو قرآن غرتي إلى ما يجي تبان نبي شريانا كذا تنجرت أما سيقلته وام فد تبان دم جابول والله مجرمة سيقله والجار الصالح لما جي صدفة والمركب الحنيئة جي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه يا بي غرتي أجايبا فيتو فردجين فيتو غانجين فيتو بارادوجين فيتو في جين جيبي سا خيزا في دابتا من نسا غوسبرا وامبرا فكاتا قشاشني تو كومبو منسا أورغان غوسبراتي شوف أكبر نيمة مخينا منا غرتي جيبي سا خيزا سدي أفوري دابتا في 4 من السعادة ملكي راي سديجي سماف قبابسا أفرفان والمرأة الصالحة جارتي رازية وافرن كان نمنك أبو جارتي رازية تقولي تجيزي أتقرتي واوني هاي خنا جيزي خنتي هاي غلطون واتك خنا قولي أتشك أبي أسك أبي مالي واتك أخلاق ربي خنف إبادة إسي سوما غمچيسو دلغان إسي تطولفتي تيسي سي غمچيسو ما تقولي هكذا أديم تيك توك سنتي يوتيوب كذا تبراديم تقرتي أسقوبا قرتي للبدومت تاسقوبا قرتي قامسي قرسي فتومت لا وهكذا 4 من الشقاوان فالا سنيت من ركتا من ركوك أبو مخينا قرتي ناديبا يتشاولتت ناديبا أميت قفولي
gizee ati gabbaate makiinaan tee duruu cal jette aboon haadhiibaan dhufe hanga siin jaan takka garte makiinaa gartee rakkoo qabdu kasaaraan raay arba mina shaqaawa manni rakkoo mana gartee xiqqaa fifuu tokko keessa teessu mina shaqaawa hongoon raay kasaaraa jaartiin gartee hamtuun kasaaraan raay ollaan badaan kasaaraan raay fallaasaniiti jechuudha idan duuba وقال صلى الله عليه وسلم انظروا إلى من أسفل منكم جاء حديث سيات انظروا جاء أبو لالا حديث رواية مسلم انظروا إلى من أسفل منكم نميزني قدي لا لدى ولا تنظروا إلى من هو فوقكم نميزني ولت لالتين أبو دنيا رت بلينرو تتنيدتين أتي ملينرامي بلينرا يلا تسات لالتين أمة أنفريرا قرتي ربي قال لكس خيو آباس آيتين انباف مسجد جاران جار أمة قرتي خلقي برا قومي برا تربين إيمان خيسخاي نقادي قومي برا تربين إيمان خيسخاي خيو قرتي فوقي جارتي جلم مسجد جارت سيقالي خيو فوقي قبت جارتي جلم مسجد أجائبا خنا جارت مسجد بريدا وان برا فكاتو مالك إني مسجد باتسم درو ربين بكبوزي فوقي براتين والله وبالله سيقالي التجارة مع الله ور ربي وجي نقدته نقادي ربي وجي دلقته سيقالي التجارة مع الله من ربي جارون بك ديمني من جارن من ربي جارن فوقي جارو جلم من ربيتي خوني قرتي مسجد جارو ديسي أبو أكنا سيقالي أبو أكنا ونتون خطرة سبحان الله مسجد خنا اگر غارويتن دولار دي بشن رانا غرتو ورا على راغورا ورا بياربا راغورا وهكذا يقولون قال ودون نغادين غرتي بي خيسا بلينرون نجراني قال نمني بي خيسا ركتا قال مسجد بي خيسا ركتا خمسجد تجاجلوني ركتا وهكذا قومي برامو خم غرتي أذانو خبت ركتا قال أذان غرتي مالك الله نياتنا جرا شريعت إماما نخنني وهكذا كسي قلبي تكان تاي غرتي إبادة قول إذن دوبا غرتي انظروا إلى من أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فهو أجدر أي أحق أن تصدروا لا وأجدر ألا تصدروا يجو بمعنى تحقيروا يجو أكغرتي نعمة الله عليكم أنني ربي سبحانه وتعالى إسنيف كنتنا غرتي تحتقر وكنت فنه نعمة ربي تولو إسنيتي أولتنا كنت فنه بيتا ويتاتي زكاة باسو ديدي ويتاتي مسجد ربيتي في مالك خنو ديدي موتمان دفتي جبرة يتي مدي سكوت إلى ولكتي دوانك كسي أكسي دوانك هي كسي دوانك يا فخي كسي زكاة بافنو مسجد أفيو جانين كننو سيقول أما نمود أيسيتي قرتي مسجدا كنا يو أتي مسجدا قرتي ملينا شنكن نيو جه مسجدا فو ملينا شنكن تي نوفيس كني سنجان سنديسن تيجي سنديسن توكو سنديسو بك إذا دوبا قرتي أكو معرفة كنا تنا سنجه رويسي أكا عرفة كن وام فسادات يوم مو دري باسه كنه ومانجان وان كيري تيفيو إني دري باسه كنه هنو كابا ماري فون كنه خنيجا أوتا باسي سنجاري يجو سنديسن يقول إذا دوبا يا أخي أنني ربي كنت فن لا تحتقر نعمة الله عليكم بمعنى لا تحتقروا يجو أكنت فن أنني ربي سبحانه وتعالى نورت له فيانو خنّي كبينيا كمنو
واقعنا دوبا قرتي العكس بالعكس. فإن الصراع على الدنيا والتكالب عليها من أعظم ما يكون. دنيا تنرت قرتي قم بفمنه إسي جل زادي دمي أفر اسم جل في قمله كان دلغن لا لدو مني ندلغتا دلغاسا كإيراد دلغا جزي أزاني غير مسجد الدم ما خنا غرود الدم ما خنا غرود الدم نسنت سيغلا ما خنا غرود الدم خنا ما دلغو الدم دلغا كهر دلغي كإيراد أكوان غرتي واتك سينا فينيت دلغت ويتأذان مو أجمد دابي غير مسجد الدم رجال كسيف ربي سبحانه وتعالى رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله ديرا غرتي بيتي غرغرتين ذكري صلاة الرئيساني نيوسني إيغا سنفد ربين إيغا إذن دوبا غرتي ورّي غرتي وان كان دنيا إذا برجالته دنيا تنا الربا باسي جلفيكو دنيا تناك غرتي حلوات مئيفتي جلفيكو دائما بعين الحسد إجا وانيوتين إجا جباتين سلا لا يجو تناف رسولي صلوات ربي السلام عليه. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم دب إليكم داء الأمم جي. سبحان الله سيقال دب إليكم داء الأمم ويتقرتي دب نفج إليكم قم خيسا داء الأمم أكمني أمتا إسن درا إسن كيسا فج أجر أمم قبلكم يجو دب إليكم يعني انتشر إليكم إسن كيسا فج أجر كفيروسات مال داء الأمم أكمني أمتا إسن درا أمم قبلكم يجو داء الأمم قبلكم لكمني أمتا إسن درا إسن كيسا فجأة كفيروسات. سمال الحسد وانيو والبغضاء والجب جبا هي الحالقة هادو ليسنتون هادو لا أقول أن جو تهلك الشعر رفنسا هاد جو كان جاب الرسول صلى الله عليه وسلم عليه أبو وانيو في جبان هادو أكوان نخيسة جروت أكوان أواسا خينجا خيسة بوتي غرتي فيروس أواسا خينجا خيسة جرو هزدي جبا هزدي في جبا وبليس انجالت مانا تكو خيستي وبليس غرتي مانا وبليسا كارتا لما سدير غبار باسي غرغرت كنو ديم غافدو بيت حالا إسا والإنجير الله أتي غرتي خطا دان ولين باسينا شنين الدوري موري غورينا ماري نوتي توكو جتامي وبليين والتو تنجرن وبليين غراتو كوبي والتو تنجر موشا تغرتي نوتي غوساتكا نوتي شني لنجاتي نوتي شني أرجاتي نوتي شني جنيتي جتي أتي غرتي أسي للبا والتو هدبا أفتي كجيبا أين الكذب نوتي توكو نوتي ماري دا توكو تاني ماري من تلجو ماري غونا أبيت وشت كجيبا غرتي دانغان كمني كجيبا إرامايتي أبدا ننجيروسا وبلينو غرتي لا ليس لهم إيمانا كبن وبلي والفرن وبلي والسامن دچير والسامن منر والسامن منر والجبن سيقال دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء وانيو هزدي في جبا هي الحالقة هادو دبوي سنتون لا أقول تحلق الشعر هنجو غرتي رفنسا هاد دينجو ولكن تحلق الدين دين غرتي هاد ديفت لا شك في ذلك دين هاد ديت فت اتنا وانيو جبا تنو تفي النادي من بورصة خيزت تنو تفي النادي من غرتيك إيسا في متت سيقالوا جرا وهكذا أكبر مصيبة أكبر بلاء وانو تخيس جرو لالت ديمي يو غرتي بيتا كدقي سيقاله
نمتو كلينو أتمارف بكبوي أتمارر بكبوي نمني جوني جو قبهي جهلاء الناس ماذا يفعلون وانسان دلقلات دلقا جاهلا نمني بيا برا بيا ديمتي بيوم مادان سيقال إلما بيا يجون والغرغار إلما بيا يجون والجنا دابت إلما بيا يجون إيه سبو دي سارو إثيوبيا مقا إثيوبيا دين سيقال جرا مقا بياتين نمني والغرغار نمني والجنا دابت إلما بياتي جي انتلا بياتي جي ولكن مو جهلاء الناس قومين تينيا قومين من بينه سيقال أتي هررجي أتي أرسي أتي جيم أتي مارة سيقال أتي ولو أتي مارة ترى تك ولو في أرسي ترى تك أرسي في هررجي ترى تك قرتي جيم ما في أرسي فما لي هؤلاء القوم مالهم من نقول لا لدن نمني واللالان يفعل ما يشاء قومي تنا إسان إيسونيس متانا منيات إيجا معلوم مني كنا أمتا بادية خيسا كنا والقدو سنو بادية كليدا كني چت والبربادني كنا والقدو سيقال جرا الحسد والبغضاء تنقى ويتهلك الشار لا لدو الرسن ور إيمان قرتي صلاة أو صلاة بهم بياكم بيا بهن جرا لا يعرفون ربا ولا رسولا أمة شهادة برا ديسي شهادة برا والقبسيس ماذا تقول ما جتان يقول أكنا خيس جر تنقى دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم هي الحالقة حاد لا أقول تهلك الشارع ولكن تهلك الدين دينها ديفيد والذي نفسي بيدي والله ربي قرتي لبون تيار كي ساجرتون كخده لا تدخلون الجنة جنة سنتن حتى تؤمنوا أنقا أمنتنت أنقا ربي تكشت أمنتنت لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا إن سنتن جنة أنقا أمنتني ولا تؤمنوا حتى تحابوا أنقا والجالة تنت أي سجن مي وري والجالة هل أهل السياسة والجالة تني وري سياسة قرتي جاهلة تنأوف وري سياسة مخلوقة أوف هو الجالة تني سببا سياسات قرتي نما مؤمنات وكون جبني سببا سياسات نما مسلمة جيسوف قرتي ديمني سببا سياسة مخلوقة فوقتو تناف سيقلي كافرة قرتي سبا خينياتو كافرة مسلمة قرتي كافرة سبا خينياتو مسلمة سبا برار رجالة انجاني قباني أليس توني قرتي مفكريمي تنامي تناف تهلك الدين والنجوفتنا نقول رسول الله صلى الله عليه وسلم تهلك الدين سنجل توت فتفكر سيقاله كافر سبخياتي تو سيقاله مسلم سبب برار رغرتين عجالة أعوذ بالله إذن تهلك الدين ويتجانا كان كنو بغدي في غرتي جبا في وانيون جاتشو حاسدة قومي حاسدة سيقاله سياسة وايدون غوتمتي هستيدان غوتمتي جبان غوتمتي سيقاله وهكذا سياسة بيا برامو سياسة غوتو بياتي سياسة سبا سياسة شنيتنا يون ديفني قومينتون غوتو بدينسي خيسان غرتي فغون جيرو بير جالتني جبتني لفغرتي إثيوبيا تنخيس واني غرتي سبكنا ماري كنا منتكشو كنا تون دبمتي ربي دبمسيسي يقول بيوما تكتي يون تين كينيا تنفردو انجيرو اني كنا يو تكتي وان سنكازن خلاص بتك يو تك ملي akka biyyummaatti siyaasa akka biyyaatti oofan siyaasaan gandaan jirtu siyaasaan sabaan jirtu siyaasaan shanyiin jirtu sigalu jira
injirtu biiti waan tana keessatti oofan biyyuma Itoophiyaa jaantan biyyuma Itoophiyaa jaantan idan tuni gartee ilaa qiyaami sa'a yoo rabbi gartee dhabamsiisin isaan keessaa yoo waan tana fuudhee gartee rabbi hin dhabamsiisin ilaa qiyaami sa'a kanuma deemu deemti nama hedduu mashguulatti ta'e nama hedduu salaatatti dhabe nama hedduu ibaadaatti dhabe nama hedduu barnootatti dhabe quraanatti dhabe dargaggeessa hedduutti dhabne sigala biyya hedduu warra gartee ummata gartee muslimaa nama nagayaa nama salaatu qaqqalee tabiiti isaanii zeeroo taatee jira sigala arabbiin gartee miskiinummaatti buusee jechuudha وهكذا وانت نقت انت اللي قچولت وني سياسة قرتي مي الدنيا شوف قرتي جلدي مالالا جلدي مالالا وني سياسة رواندا وني قرتي على خمالي تنا أرى رواندا صدر كايسين كيسي يرتلالت واتك نجيا بيس BTC بريدين نجيا وني شفتيشو واتك سياسة سباتي في سياسة شنيتي في سياسة بالبلاقلا أرغني خشيسني يجو تناف شريعة الإسلام دورت الراسدين شريعة الإسلام دعوها فإنها ممتنة أجويت تنوديسا سيرين رسول صلى الله عليه وسلم عليه وني دور نرد لغي خطا غرتي سيغله أنصار ريخ خطاتك مهاجر خطاتك مكة في مدينة غافا إنسان غرتي يا غربان مهاجرة غرتي خانصارا قبله يا الأنصار خاني زيان ورا مهاجرة كم منو تتجير روغن إذا خان قبل ما قرتيه ونقول يا هررجي ندف يا أرسي ندف يا إلمان أرسي ندفا يا إلمان جمّا ندفا يا إلمان مالي ندفا وهذا لا لدو ودو رسول الله صلى الله عليه وسلم على الدعوة أو بدعوة الجاهلية وأنا بين أظهركم أبو إسن دعوة جاهلياتنا وفتني ودونا نزين كيس جرومو تنافي قرتي يروي دو أني كرسين جنوف أشد أمسي جريتوكم خلاص بقى كوني خطا كنا كوني شنجي كنا ما رنجيرو إنما المؤمنون إخوة يتشريان الإسلام سيقولي تناف قرتي وري بيادس يونايتد يعني نقره يونايتد ستيتس ويتجان قرتي أمريكا دانا يونايتد بيادو نما قرتي قومي بيادو رفته تنامو قرتي بيا ولينكب والكتا ولينكب هكذا مارين تينيا دچي ماري تينيا متكشون تينيا يا أخي تينيا دچي نما قرتي اتبادا قرو نما قرتي نغيان اتجراتو تساتي دچين تربيتي أي سود أنيو تيغوري دچين تربيتي سيومي دچيتن كذاب سيتو أومي إن الأرض لله يورثها يا ربي سبحانه وتعالى إن الأرض لله يورثها من يشاء رب دچين تربيتي أبا فرد الجس دچين تيوتا تي موتوما جبرس الرافورو جرتي مان دين نره ديدو دنديسا دچينو تم موتوما نو دچين تيجو جرت سيغلا موتوما رالي زيدان بيتت ما خجيبدا دچين تيجته دچيدم قبدات usi ibadaa godhi kadhaab usi rabbii keetiif salaati usi dachii tanarra khayrii dalagi sharrii dhiisi shirkii dhiisi sigale inna al-arda lillahi yurithuha man yasha dachiin tarabbiiti abbaa fedhe dhaalchisa rabbii subhaanahu wa ta'ala kadhaaba akka keetii kanan dhaalchisu akka keetii kanatti hin kannu rabbiin hin kannu alladhiina in makkannahum fil ardi aqaamu as-salata wa atawu az-zakata ya rabbiin alladhiina in makkannahum fil ardi warra yoo lafatana mijjeesineef lafa isaan intahin dhufanii lafatana keessatti isaan guutanii sigale akka ajaa'ibaa jiru bareeddutti hin jiraatan ati abbaan dachiidha abbaa dachiiti keetu ati zabanyaa taata zabanyaa si godha liannahu ati zabanyummaa irraan baatu maaliif beeyta liannahu hariiroo rabbii wajjin qabdu zabanyaati bikka deemtu zabanyaati biduuni shakkin si zabanyaa godhee warra biraa fidee warri biraa fooqii ijaaree warri biraa gartee ibaadaa godha rabbi hojjariiroo qaba miskiina gargaaran ati zabanyaadhaan sin jebo qarshii 3 qarshii 4 qarshii 500 qarshii 300 faasii hisaaba sa'aatii 24 ulee qabattee dhaabbatta fooqii namaa jala وهكذا هذا تسليط لا لا دوكتي ربي سبحانه وتعالى ستكيس زبنيان نسوسوا غبرا اچي دابت صلاه دندو مارين دندو
باركي إيجا سيقله شيخ صلاة أفكرتي باريدا بودي بيجي ديمتشي ديمي وان نجي هذا لقي صلاة بعدا قول أكبر زادي دم يافور بكته سوغرتي خصلاة ربي را أتي قبر نماتي مو قبر ربي تت أنت عبد الله بالله عليك إف أنت كيسين أنت عبد الله أتي قبر ربي كن عبد الله لا تكون عبد العبد قبر أنت يموت مالتك كم قبر نماتا تاتي يوزب نياتا صلاة ديبو قبض أكس وهكذا ورقرتي أكنا مارين تينيا دچي تينيا بيه تينيا جو اندالله زبنيانو جالته جبته مالي فكسي بيتا سيتو منكر اگرته خيسي خي هما خيسي خي بدا سيبيخ ربي سبحانه وتعالى نبيخ خيسي خي نيا وسخ خيسي خي نيا هما تناف ربي سبحانه وتعالى أبدا أبا الله ورته قاف اگرته رسولي صلوات ربي السلام عليه لكبسته ارجما ربي لكبسته دي مروا أبا بكر فليصلي بالناس جي أبو بكر يجا صلاة أمتنا صلاة ونركبها جي رسولي صلوات ربي السلام عليه لالأنغو أبو بكر فكتا هاتي غرسي سجرا رسولي صلوات ربي السلام عليه خنا دوبا غرتي عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها يا رسول الله أبو بكر أكنا بانكي يغرتي أوفسن كابو نيبويا أكنا عمر أسلاچيسو أبو ديما أبو بكر يجا أماس قلت أكنا أبا الله جلال ربي اللي نديد أنا اللي نديد إلا أبو بكر صلاة سمله وهكذا أبا كافا قرتياتي تولت ربي سيتولج كيسي خيتي في قبان كي هاول فكاتو بليسو قبان كي نبريدا كيسي خي نحما وسخ سيقاله تأهرسي كيسي خي تأهرسي زبن يوم ربي سيباسا زبن يوم قرتي واتك أكنا أمني خيني بارته أمني خيني بار ردومه مار أمتا خيني صلاة أمتا خيني إبادة قد ربي وجي ولي غلا جي نمني دبتو مانجر جسم إسان بار ردومني في جزء إسان غرتي أچين يمني غرتي خارتونا دراغا في رفياني ديمن خامم ميك آمش شندورا غرتي إيسا دراغا غن ليفي غرتي دا ولني غافة چونتره أمني خي ما تكب دنيف ما تقبدني في كارتونا دراغا خنا غرتي إيسا ودو بيخني دي بخفياني دي فرفيتني دي من هاي وركنا خنا جيزي غرتي وركنا خوبي وافان كيس والكاي وغن جيزي سعودي رم مرتيستي لال إيالو تكنا خنا هدانيتي منا هدانيتي أسيميكا غراچا وفتني أكنا أمتا خينيا بو أمتا خيتين صلاة جين بيانا ما وريتي سبادا قولي جين سلا عبادة قدني والله ندمن والله وبالله ندمن أصو صلاتني أصو قرتي إيمان الرامولة مخلوقني سعودي مآيون سعودي أبان سعودي ساري ندو وهذا لا شك في ذلك شكين قريم نما أدب قبو نما ناموس قبو إنيتو إنيتو ورق عمله وني ديما إنيو تخسيئو لا إله إلا الله سيئو إتدالي ناري والله الله يتنفر الناري فساد غدا زنا غدا فرشو غرتي مال غدا اكنا والچفقا وركنا خنا يو يداني من يدانا كان خنا غبه دوبا غرتي خنا امتا خينيا سغليتا اينيو سغليتا سغله مصيبان جرا خنا ور برا ور نغياله ولينيتي يچو واتقوا فتنه لا تصيبن سغله الذين ظلموا منكم خاصه يا ربي سبحانه وتعالى أبو فتنا غرتي بودا إسين شوفا ولين غرتي دارا إسين غوتو في الرايقا إسين ورّي أمتا خنا بلا جرو إتي إيا دبا قد جان يو خان إتي فيدا غرتي قابسيسا إسا بسار كتي أبي يدر بني خنا بالغي وهكذا أكسي وني بران جرتو مالتا تنو بليسو مال أمتا خنا غرتي كركرسا ولون إيجا قومي إفيار كسيتي اللي فبليستو وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم يا رب سبحانه وتعالى بلا يسنتو يتو أرك خيساني في الدن أينيو سيقول أينيو سيناك منايدا حرك خيتين سينتي أدبا ناموسا دبا يجو وهكذا منا توكو خيستي جارتي ميك أبوفتا بيا غرتي مكة خيستي غرتي زنا بك ميك أتي دبرتي تنا بوفتا
fuudhee rabbiin gizee hidhaa naqe immoo akkana mootummaa Suudii zaalimaa maali atuu waraqaa malee mootummaan teetu silaa hidhiifti Ameerikaan akkatti dipoorti gootu nagartuuti maa Suuduma qofa irratti jabaaftanis biiti faranjii waraqaa malee si dhiifti Ameerikaa waraqaa malee teessaati Awurooppaa keessa waraqaa malee teessaa kaddaaba hin teessu idan duuba maa Suudii jechaa oolta idan qawmi yaa ummata dhiisaa hisdii dhiisaa alhasadu walbagdaa'u hiya alhaaliqa هادوني سيدا هادو أجايبا سيقال لا أقول تهلك الشعر رفنسا هادي سنين جو ولكن تهلك الدين والذي نفسي بيده تهلك الدين كانت دين كان هانيف النلوتي حواسني خينيا كانت دين هاديفت يودوا ولتم قومي تينيا تسالاتو أنغمتك أمني خينيا خسالاتو أنغمتك مارينا كنا مارين إسلاما مارين بو باديان سلان نتنا غرتي لالا دوميت باديان صلاة تو مغالاني صلاة مسجيني دوا مسجيد بريدا جراوند بلاس 3 فاجارا بر ها يو مسجد بريدا جارا ولكن ما في نم قومين كيسن جرتو جمتو ما في مسجد جارا جچو غيا جمتا قفا أمتا يا هواس ارجعوا إلى دين قام دين ربي ديبيا قام دين ربي ياديبنو قام ربي ياديبنو يقول وإلا يوخان زبنيو ما رامباتو وإلا يوخان صدقاء رامبات أكنا انت رب ما نفده ربي مال سنفده مال سنقود ربين مال نقود ربي سبحانه وتعالى مال نقول ربين نوتو غرتي ربي وجاري رون كمنه سيغله اوفر دوجي سيغل لكيسا اكن وهكذا نما غرتي هكانو تيمو دبا بيبي سلاول مي ما هكم فدو اكسي لا تدخلون الجنه حتى تؤمنوا جنة سنتر ربي غرتي لبون تيار كيسا جرتو كخده جنة سنتر نغا امنتني ولا تؤمنوا حتى تحابوا إنما أني أنجا والجالتني إيسا والجالن إيسا والجالن نكون هكذا بيجنا والنياتو جرا إيسا والجالن بيجيسا والجالن مو بيا أمبا إيسا والجالن كيجيبا بيجيسا تلي والنجالن بيا أمبا تلي والنجالن كيجيب أكنا نتي بيجيسا والجالن إيسا والجالن تنبو ميل دي مواسيدا إلا ميل يو رب رحمة غريب مله نما رب رحمة غريب مله نما ربي رحمة غريب ملي سلفي تكا وجي صلاة والانفرد كس ilmaa wajji dhalate obboleeyyan wajji dhalate waliin fedhan khabiraatiin maal jettaan nuti gosa takka nuti wal jala yaana nuti maarreedha nuti mitiqishoodha nuti tokko eessa tokko taatanii beeytan moo takkaallee tokko taatanii beeytan waliillee hin taatan hanga kitaaba rabbii deebitanitti gaafa kitaaba rabbii deebitan qofa tokko taatan wa illaa ma'a salaama afalaa unabbi'ukum sigalee أفلا أنبئكم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبوي سنفنمو بما يثبت ذلكم لكم وانساني سنفرق قاستو أفشوا السلام بينكم سلامتا والإنجاء إسنقرتي سلامتا والإنجاء السلام عليكم والإنجاء قومي قرتي تربي سبحانه وتعالى بياربا دهيتي أجتي قرتي سعودين فوتي على بيجت ديبورت قوتي أريته ويتاتي قرتي بيجت أتي السلام عليكم أنت بوا السلام عليكم نانجين السلام عليكم وتنانجبا قاله غافان آمين جبين آميني جبين أم تيجي وزن قرتي يارتين آمين آبيته دارا والقراني قرتي وليخني أركايزين فت آمين يا آبو غافان آمين جبين آميني جبين وان انتاني تاكا قرتي akkasitti gartee assalaamu alaykum yoo deemura assalaamu alaykum ya arabaa tana jaa ta arabaati tuni eenyu ta arabaa godha assalaamu alaykumiin ta islaamaati sharia islaamaa gaffete awwala namni gartee assalaamu alaykum gartee deem rabbiin subhaanahu wa ta'ala aadam uume sigale aadam uume irraa bahee
ويتني أتيس يرحمك الله جيني سيقاله ديمي تيغرتي ملايكة تتيسون السلام عليكم جي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سي ديبي سني هي تهيتك وتهية ذريتك جين تهياتي سلامتاتي دي سلامتا إلمان كيديت آدم عرب جينغا آدم عرب جيغا عرب يوم نيو دفره عرب يوم دفره آدم عرب جيغا أمانتنا أيه أما سيقلتي ها سيقلتو أبا السلام عليكم إنتوكين أهلا وسهلا ورحمة الله فانتا عربات أكم بلتن منامن سيقله دنا دراجو منامن سيقله good morningin تنشوفتي سموني تكتيركت سوابا جباتو كتيركت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يتيتمو صدوم أركت كاسكونو كان غابا ميخونو أسكن نيغا أكم بلتن جزي يتسوابا تيركت في دمه كتابة خبايو قبات أسكن جرا إذن دوبا قرتي فتنافسنا في الدنيا دنيا رول درقمنيتي زيرو ليتان لأنه خرابا نمتي أكادات الدنيا بربادا بينو أكادات آخرة بربادا بينو قومي تهنيتنا فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا قرتي ربي سبحانه وتعالى جيسا سيقاله لا نعرف بين دنيا كتي بربان بين آخرة كتي بربان بين ربنا غرغارو